اسيدي انا مع نوفل، انا ولد بلادي وانا الجمعية حقوقيه غادي. صافي. والله وجهوا طريقكم تحفة والرباعه، تبقى تقولوا لنا لا راه انت مال نوفل، مال شنو نوفل؟ حامل بطاقة التعريف الوطنية المغربيه. ياك وطني اسيدي. داير شي حاجه. واش عمر؟ شوف، انا غندير باش يعرفوني الناس، بلاتي بلاتي بلاتي. شفتوا هذا لا، ما المستوى كنبغيش ديال نخبي أنا. الجمعيه. عندي. شفت، ها هو المستوى ديال الجمعيه. شوف، ما فهمت هيئة الضمير وشو على لغة كي تيهضروا في ال live فيه أكثر من 1000 جالسين تتكبسوا اليوم وتتشوفوا فيهم، الله خليكم انتم مبين. نيشان نيشان. هذا عطيني الشيء. دقيقه، نقعد في واحد البليصه ونشرح. بليصه. قبل ما تهرب لي الفكره، بغيت نطرحوا على طالوني، واش على نوفل. واش على نوفل. صح نوفل، انت درتي شكاية بمولينيكس مادام هذا برنامج الحقيقه؟ انا والله اختي ما درت به الشكايه. ايوا، سمعوا الجمهور. برنامج اقسم الحقيقة بالله بالله العظيم ما درت به الشكايه. وشكون دابا شكاية مزيت؟ ودابا عاد قلتي بان مزيت تعاطيه وكاله. يا يدير شكاية باي واحد، اي واحد. قال لك يلا. انا رافع، كيفاش؟ ها هو كيفاش انت اللي شاكي في يونس وانت الشاهد في يونس، الشاهد على قضية يونس. كيفاش انت واحد معطيك وكالة وتتقول لعباد الله وهز الميكرو انه انا رفعت عليه شكايه؟ وكيف؟ واش انتم امراض؟ واش تتفكروا عباد الله اغبياء؟ واش تتفكروا تتستحمروا الشعب؟ واش انتم امراض؟ خلينا نهضر. باش كبر، انا راني ما عرفتش. واخا. ثاني ثاني. كبري تنوفل، تنوفل، تنوفل يكبر. انا دابا شوف. دابا تكبروني كبروني. صوت هو صوره نورزينو تحفة الرباعه انا ها مزيت ها. وبزاف. اللي كنعمل التضامني ديالي، انا نقول لكم واحد القضية باش نكونوا غنمشي للكافي. والله الا مرحبا بك، انا نقطع عليك. ها هو امين، امين طلع امين الخولالي، ها هو طلع. فين هو امين الخولاني؟ قول لي صيفط. طلع طلع. قول لي صيفط. ها هو داير، طلع امين. شنو امين؟ امين شنو كاتب؟ داير امين. صافي انا. مسلمين خصو يكتب. ها هو. OK. الخولالي. السلام عليكم. يدير الوجه ديالو. طالوني ولد بلادك. مرحبا ومينو امين، مرحبا يوم. من احسن يا اخي كلشي. حبس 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 حبس. قاعد امين شكون هو بالضبط؟ الناس ما لا، حبس حبس حبس. شنو لكم امين شكون هو؟ شوفوا يا المغاربه، هادي كبرني، ها هو، ها الخلالي، ياك الخلالي محمد هو هذا. شنو هذه؟ قرا. جاسوس مغربي يطلب اللجوء، ويلي ويلي ويلي. شكون اللي كاتب هادشي؟ espagnol. اسبانيا. ومترجم بالعربيه: un espía marroquí pide asilo. ويلي ويلي. OK، شوف بلاتي نوريك، شوف قرا، شوف. طلب اسمع. عن الجنسية المغربية وإسقاطها. ها هو، شكون هذا؟ الخلالي، ها هو. ها هو. شكون هذا؟ ها هو. شفتوا شكون؟ شنو هادي؟ طلعوا؟ محمد الخلالي. الخلالي ياك بالناظور، ها هو ها هو. الاولى. ويلي ويلي. ها هو ها هو ها هو. ويلي على مجرم، ويلي على حالة، ويلي مع من ورينا تيطلعوا. ديك اللي فيها اللجوء بالعربية مكتوبه، بغيت نصورها. ها هي، صبر. شوفوا مع من طحنا. شفتوه؟ مع ها هي. خوه. هاي. هذا. ها كبرها ها. جاسوس مغربي يطلب اللجوء، شفتوه؟ ها الخلالي. شفتوه المغاربة؟ والله شفتوه مسكين. معاه. ها هي: un espía marroquí pide asilo، كتب عليه في جرائد اسبانيا. مشى التكبيس. ها هو. كبسوا. هاو. مشى التكبيس، مشى التكبيس، حيد حيد.